Malgré زعما الخلاف وكاع، راني حاب نمدلو نصائح للسيد هذاك. فوتك منا ومصوالحنا وتريح تشر علينا في les clips تاعك. راك مع artiste شوية connu زعما mondialement، شوية تقدر تمد image شابه على ال rap algérien. ما تبداش تتخايل زعما تقعد في الكرسي تاع فرعون، parce que فوبيا قال لك تطيح فرعون تجيك الاول، وما تبداش زعما تجيب لي في alligator وعم بالك تمساح زعما فرحان. ريح شريكي، خطينا نخطوك. هو parce que علاش يدير العفايس vicieux هذو؟ يدير العفايس تاع الزل هكا، شغل زله وتعافرتي معاه، تبدا تشرك من البعيد هاك، فاهم؟ من البعيد هكا زعما تسييت، من بعد كي حنا نضربوه بتاع الرجال face à face يقول لك كنت تبلاو فيه، alors que هو اللي راه يبدا، فاهم؟ وكي تحب دير طريق زعما دير طريق، ما ديرش طريق بواحد تسب الجزائر. قلت لك انت على ال buzz تبيع كلش، بلادك، عرضك، كلش كلش كلش، ماشي بعيد راك تعرف. هذاك انسان سب الجزائر يعني تلاقى بصقه في وجهه. وانا.